وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، ووفق ولي عهده لما فيه الخير للعباد والبلاد، وفقهما لهداك، واجعل عملهما في رضاك، واجعل فيما يأتيانه ويذرانه الخير والنفع والبركة في الآجل والآجل، والخير والبركة والنفع للعباد والبلاد، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين جميعا لما تحب وترضى، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد. اللهم إنا نحمدك بالذي أنت أهله، نذكر نعماءك، نذكر آلاءك، ونشكر نعماءك وعدلك في قضائك، وقدرتك في سلطانك، وبسطك بالجود يديك، وبسطك بالجود يديك. نحمدك يا ذا الجلال والإكرام، يا من لا يخيب